سلام البنات، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده ان شاء الله يا ربي. مرحبا بكم على قناه جنة النور فلوق. اليوم البنات جيت لكم واحد الشهيوه اللي هي رائعه وغزاله، واحد الشهيوه اللي هي بسيطه وزويونه بنينه بزاف. كتوجد في واحد الوقت بسيط وما كتحتاجش منا وقت يعني طويل ولا مقادير كثارين باش نوجدوها. دونك هاد الشهيوه راها غزاله البنات، تستاهل انكم تجربوها وقولوا لي في التعاليق كيف جاتكم. دونك هذا ما كان. واللي الى عجباتكم بطبيعه الحال ديروا لي جيم، واللي باقي ما تابوناش في لاشين يتابونا مرحبا والف مرحبا. يتابونا ويضغط على زر الجرس باش يوصلوا كل جديد ان شاء الله. وبغيت نقول لكم البنات عواشركم مباركه ان شاء الله، الله يدخلها عليكم بالصحه والسلامه وطولة العمر يا ربي، وسورتو الصحيحه البنات. واللي ناويه شي حاجه الله يعطيها ليها، واللي كتمنى شي حاجه الله يوصلها ليها. دونك هذا ما كان البنات، والله يكتب عندنا مكاتب الخير. ونخليكم مع المقادير ديال هذا الوصفه. دونك البنات لهاد الشهيوه هذه غادي نحتاجو 2 كيسان ديال العنبه ديال الحليب. دونك هنا البنات راه حليب عادي كيف جبدتو، خليتو شويه جبدتو من الثلاجه واستعملتو. هنا غنحتاجو 4 الكيسان ديال الدقيق الابيض ديال العنبه بطبيعه الحال. غادي نحتاجو كاس ديال النشا مايزينا البنات، وغادي نحتاجو كاس ديال العنبه ديال الزيت النباتيه، وغادي نحتاجو معلقه كبيره ديال الحليب المجفف، وبطبيعه الحال غادي نحتاجو معلقه صغيره ديال الملحه. وهنايا خديت معلقه كبيره ديال الخميره حبيبات ما يعادل 10 غرام البنات، معلقه كبيره دونك 10 غرام ديال الخميره حبيبات. وغادي ناخذ معلقه كبيره ديال سنيده. وهنايا البنات خديت بيضه، خديت البيض ديالها هو اللي غادي نستعمل لهذا العجين، والصفر حطيته على جنب البنات هو اللي غادي نستعملو للتزيين في الاخر. دونك نتمنى ان المقادير يكونوا واضحين لكم البنات. دونك هذا الشيء بالنسبه للعجين. دابا الحشوه البنات غادي نحتاج الجبن. هنا خديت علبه ديال الجبن ما يعادل 200 غرام، النوع ديال الجبن كيكون ناشف البنات زوين. وخديت فليفله هنا كبيره خضراء قطعتها مكعبات صغيره، وطوماط سوريس حتى هي قسمتها على 2. دونك هادو للتزيين البنات. وغادي ناخذ دوك الاعشاب المنسمه اللي ديما كنشارك معكم البنات. هنايا هاد الاعشاب كنحتاجهم بزاف، سورتو هادو البيتزا. دونك غادي نستعملهم. هنا كاينين الحبق، كاين زعتره، كاين لاسيبولات، دونك يجيو زوينين. وبطبيعه الحال هاد بذور الشيا، هاد حبيبات ديال بذور الشيا حتى هما غادي نستعملهم تزيين ان شاء الله. وهذا هو الصفر ديال البيض كيف ما كتشوفوا. غنزيد عليه واحد شويه ديال الهريسه البنات غير باش تعطيني ديك شويه ديال الحروريه وداك اللون زوين. دونك غنستعملهم في التزيين. دونك هانتوما معايا البنات، ندوزو للطريقه ديال التحضير. دونك البنات هنا غادي ناخذ واحد الاناء وواحد الطراب يدوي البنات، وغادي ناخذ هادوك 2 كويسات ديال العنبه ديال الحليب. البنات غادي ندير المقادير عشوائيا، يعني ما غاديش نسبق شي حاجه على شي حاجه عادي. دونك عادي البنات. غادي نزيد عليها ديك المعلقه كبيره نتاع سنيده، وميم طون كنطرب البنات، فهمتوا؟ كندير في المقادير كنطرب. دونك يعني راه سهله وبسيطه. دونك غادي نزيد عليها ديك المعلقه صغيره نتاع الملحه، وغادي نزيد المعلقه الكبيره ديال الخميره حبيبات بطبيعه الحال كيف ما قلت لكم. كنديروا وميم طون كنخلط البنات، كنخلط داكشي مزيان على هذا الشكل هذا البنات باش يتجانس ليا داكشي كامل اللي كنضيف يتجانس مع بعضياته صافي. وغادي نزيد داك البيض ديال البيضه اللي قلت لكم، وكنخلط البنات. كنبقى نخلط على هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا. دونك نتمنى ان يكون واضح لكم، يعني الطريقه تكون واضحه لكم البنات. زعما يسمحوا لي وصافي الا زعما قصرت في شي حاجه ولا. دونك هنايا كناخذوا داك الكويس ديال الزيت حتى هوايا، تنهزو يدينا الفوق بطبيعه الحال وكنخويوه. دونك كيف ما كتشوفوا.
وكنطرب، يعني كنستمر في التخلاط بايديا بداك الطراب اليدوي. دونك هانتوما كيف ما كتشوفوا يعني كنطرب صراحه والله الا كيجيو زعما ساهلين في طريقه تحضير البنات، ما كياخذوش منا وقت كتير انا نحضروهم. دونك صافي، وكنزيد هذاك الحليب المجفف حتى هو كنضيفو على الخليط وكنخلط البنات، كنخلط مزيان نتوما كيف كتشوفوا. يعني ما كياخذش وقت بزاف منا هادشي كامل باش يوجد البنات. دغيا نقدروا نوضو نصوبوه، دغيا نوضو نديروه. دونك بمكونات بسيطه سورتو، زعما ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه. صافي كنضيف هذيك مايزينا، داك النشا ديالي، داك الكاس. دونك كنضيفو وكنخلط. وهنايا الدقيق الفرصه البنات كيف ما قلت لكم كل واحد والدقيق الفرص ديالو، يعني كاين اللي كيشرب. دونك انا هنايا استعملت 4 ديال الكيسان، 4 كيسان ديال العنبه، ولكن على حسب نشوف على حسب واش غادي يشرب ليا ولا لا. الا شرب ليا الخليط راه غادي نزيد كويس. دونك ما غاديش نبقاو في 4 الكيسان، غنوليو في 5 الا شرب ليا الدقيق، حيت كل مره ونوعيه الدقيق باش كنخدم البنات. ماشي دائما كنخدم بنفس النوع ديال الدقيق، هو الدقيق مزيان ولكن من النوعيه الممتازه، ولكن كل مره وكيفاش، يعني مره كيشرب مره، دونك كل مره وكيفاش. دونك على هذا الشكل هذا كنضيف بشويه البنات كيف ما كتشوفوا، وكنخلط او ميم طون. كنخلط باش العناصر كامله تجانس مع بعضياتها البنات على هذا الشكل هذا. وكيف ما قلت لكم الا كان خصني مازال الدقيق غادي نضيفو، يعني غادي نزيد شي كويس، حيت بان لي هنا الدقيق افيكتيفمون كيشرب البنات. دونك الا كان خصني غادي نزيد كويس، غادي نزيدوا البنات. دونك صافي كنكمل على هاد الطريقه البنات، كنخلط هاد الشيء كامل على هاد الشكل هذا كيف ما كتشوفوا. نكمل الطريقه ديال نجمع العجينه ديالي ونعاود نرجع لكم البنات. دونك هانتوما البنات انا رجعت لكم كيف ما كتشوفوا، جمعت العجينه. هنا للامانه البنات راه زدت كويس ديال الدقيق. علاش؟ حيت هذا الدقيق هذا عندي كيشرب. دونك كنت خاصني ضروري نزيدو هذاك الكاس ديال العنبه. دونك اوليو باش امال فندير 5 الكيسان انا زدت كاس واحد. دونك 6 الكيسان باش نحصلوا على هذا العجين. شوفوا كيفاش دايره البنات، شفتوا على هذا الشكل هذا خصو يجي بحال هكا. صافي من بعد ما جمعتوه البنات كيف ما كتشوفوا شنو غادي ندير ليه؟ غادي نجيب سلوفان وغادي نغطيه 30 دقيقه. دونك غادي يبقى 30 دقيقه البنات. دونك هانتوما غنغطيه 30 دقيقه على هذا الشكل هذا، وان شاء الله نعاود نرجع لكم البنات. دونك خصو يبقى 30 دقيقه البنات. دونك البنات هانتوما كيف ما كتشوفوا رجعت لكم من بعد 30 دقيقه، انا صبرت عليهم 30 دقيقه. غادي نحيد السلوفان على العجينه ديالي والبنات وغادي نخويها من الهواء. شفتوها راه كتضاعف العجينه تبارك الله ما شاء الله. غادي نخويها على الشكل هذا. وبطبيعه الحال غنقول لكم هذا سطح العمل ديالي عاوتاني غنقول لكم راه انا راني عقمته، درت شويه ديال الخل ومسحته. دونك غادي نخوي هذيك العجينه ديالي هنايا باش نخدمها مزيان كيف ما كتشوفوا. صافي وكنبدا نخوي في العجينه ديالي من داك الهواء. كنخدمها شويه. نتوما البنات ضروري ما تخدم شويه هكا العجينه كيف ما كتشوفوا على هذه الطريقه البنات. راه كتجي غزاله ورائعه صراحه البنات، كتجي فنه، كتجي مفشفشه زوينه. هانتوما البنات صافي البنات من بعد ما وجدتها هانتوما كيف كتشوفوا. شفتوا هانتوما كتولي بحال هكا، خاصها تبقى تلصق لينا في يدينا. ديك الساعه كنعرفوا راه العجينه ديالنا راها ناجحه البنات. دونك صافي غادي نجيب كويرات. خلاص راني جبت هاد الطاوله اللي كتدخل الفران، دهنتها بشويه الزويته. غادي نشكل كويرات. هانتوما شكلوا الكويرات اللي بغيتو، الحجم اللي بغيتوه البنات بطبيعه الحال. هانتوما حنا
غادي نشكلوها على هذا الحجم هذا كيف ما كتشوفوا هانتوما، وغادي نحطها هنايا. بسم الله. هانتوما نتمنى ان يكون واضح لكم هذا الشيء. هانتوما نشكل كويره على هذا الشكل هذا، ونحط حداها هادي. بطبيعه الحال بعدوهم شويه حيت راكم عارفين راه كيتنفخوا البنات، راه فيهم الخميره. صافي البنات انا غادي نستمر على هاد الطريقه نكملهم كاملين البنات ونعاود نرجع لكم. دونك البنات هانتوما كيف ما كتشوفوا من بعد ما درتهم كاملين في نفس القياس، هانتوما بعدتهم شويه باسكو غادي يضيعوا واحد شويه. دونك هانتوما درتهم على خبيزات صغيورين، كل واحد يدير الشكل اللي بغا البنات. دونك انا درت الشكل اللي بغيت انايا. كناخذ هانتوما خذوا عا بيديكم هكا وديروا حفيره على هذا الشكل هذا البنات، هكا تاكدوا بانكم درتوا حفيره على هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا. غادي نجيب شويه الجبن، بسم الله. غادي نعمر هنايا بالجبن، طاح ليا شويه سي با غاف. هانتوما راه كيجيو فنين البنات، راه هادشي اختياري، نتوما تقدروا تعمروا بالحشوه اللي عندكم في الدار ماشي مشكله. غادي نجيب شويه ديال هذيك الفليفله. هانتوما الزواق اختياري البنات، دونك في امكانكم تذوقوا كيف ما بغيتوا. دونك التزواق اختياري. نعاود معكم وحده اخرى. هانتوما على هذا الشكل هذا البنات كنخشيو صبيعاتنا هكا هي باش نديروا هذا الحفير. انايا لقيت نديرها بصبيعاتي بحال هكايا احسن. دونك هانتوما كنتاكد انني حفرت هنايا حفيره لا باس بها. هانتوما غادي نجيب شويه الجبن كيف ما كتشوفوا، نضغط عليه بحال هكا. نتمنى ان الطريقه تكون واضحه لكم البنات. هانتوما دونك تزيين اختياري، كل واحد يقدر يزين في الطريقه اللي بغا. دونك انايا غادي نزين على هذا الشكل هذا. تفنوا البنات، كل واحد يتفنن كيف ما بغا في طريقه التزيين. صافي. دونك نعاود معكم وحده اخرى. هانتوما كيف ما كتشوفوا تبارك الله العجينه راها زوينه، شفتوا يعني ما كتاخذ منا كاع شي مجهود ولا تجي رائعه وغزاله. هانتوما كنتاكد انني درت هاد الحفيره هكا على هاد الشكل هذا. كنجيب شويه الجبن كيف انكم تقدروا ديروا الفرomاج اختياري البنات، ديروا الطون، ديروا الزيتون، اللي متوفر نقضيو به البنات. هانتوما دونك البنات غادي نستمر على هاد الطريقه هذه حتى نعمرهم كاملين ونرجعوا نوريكم شنو غادي نديروا من بعد. خليكم معايا. دونك البنات هانتوما كيف ما كتشوفوا من بعد ما ساليت هانتوما كاملين عمرتهم على هذا الشكل هذا. خديت الاعشاب المنسمه البنات اللي قلت لكم فيهم الزعتره لا سيبولات. هاد الاعشاب المنسمه كيعجبني نطيب بهم ملي كنكون تندير بيتزا ولا شي حاجه. دونك هانتوما كيف ما كتشوفوا كندير على هذا الشكل هذا. صافي باش كيطلقوا هذاك النسمه ديال هذوك الاعشاب كتجي رائعه البنات، ثقوا بيا راه كيجيو رائعين. دونك غادي ناخذ، خديت هنايا داك الصفر ديال البيضه كيف قلت لكم راه ما لحناش من قبيله، خدينا البيض الصفر درناه هنايا. درت فيه شويه ديال الهريسه البنات، غير شويه هانتوما شويه. وغادي نبدا ندهن في هاد المعجنات ديالي غير بشويه كيف ما كتشوفوا كندهنهم باش كياخذوا داك اللون الزويون. صافي البنات كنستمر على
هذا الشكل هذا حتى نديرهم كاملين البنات. اشنو غادي ندير عاوتاني؟ غندير معكم هاد الوحيده باش نمشي انا نكملهم. غادي ناخذ هذيك بذور الشيه ها نتوما كيف كتشوفوا، وغندير بذور الشيه في الجناب على هذا الشكل هذا. حتى هي اختياريه البنات، اللي ما عندوش بذور الشيه ما يديرهاش ماشي مشكله. دونك كنديرهم فوق داك البيض في الجناب. دونك كنتمنى تكون واضحه لكم. صافي البنات كنستمر على هاد الطريقه هذه حتى نكملهم البنات. وبطبيعه الحال غادي يكون الفرن مسخن على 180 درجه. غندخلهم غير ان فوا يبانوا ليا طابو صافي كنحيدهم. دونك البنات راكم عارفين غير يبانوا لكم طابو صافي سي بون حيدوهم. دونك نتلاقاو من بعد البنات. البنات هنا رجعت لكم من بعد ما الخبيزات ديالنا المعمرين بالجبنه هما وجدوا. ما خداوش وقت طويل الصراحه في الفران. دونك غير يبانوا لكم تحمروا طابوا من التحت دونك حيدوهم. دونك هذا ما كان البنات، جاو زوينين رائعين غزالين والله البنات. واخا نعيا ما نقول لكم راه جاو بنانين، خاصكم تجربوهم. عرفتي جاوتي مفشفشين ها نتوما شوفوا بحال البونج زوينين فنين سورتو في المذاق. عرفتي داك الجبن مع ديك الفليفله مع ديك المطيشه سورتو مع هذيك الزعتره ولا سيبولات، جاو زوينين واحد المذاق رائع البنات. دونك نتمنى من الله انهم ينالوا الاعجاب ديالكم. جربوهم البنات، ردوا عليا في التعليق قولوا لي كيف جاوكم. الفيديو ديال اليوم سالا البنات. نتمنى انه يعجبكم وتكونوا استفدتوا معايا بشي حويجه زويونه. غنقول لكم كيف دائما الله يكتب علينا مكاتب الخير البنات. واللي كتمنى شي حاجه يا ربي الله يعطيها ليها، واللي باغي شي حاجه يا ربي الله يحققها ليه. دونك الله يبعد علينا اي حاجه خايبه، والله يكتب علينا مكاتب الخير، والله يرفع علينا هذا الوباء البنات. وغنقول لكم بقاو في ديوركم البنات، بقاو في ديوركم وغير قديو انا كان عارفه دابا العواشر والانسان كيبغي يتقدى. دونك غير تقداو ورجعوا جلسوا في ديوركم. هادشي اللي غنقول لكم البنات. شكرا لكم بزاف، واللي ما تابوناش تابونا على قناه جنات نور فلوق. مرحبا والف مرحبا. دونك البنات نقول لكم بسلام عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله، والى شهيوه جديده عاوتاني. شكرا.